2% des employés ont déjà volé ça au travail. 2% des employés ont déjà volé ça au travail. Ouais. انا كاع الخدمة اللي خدمت فيها خونت فيها. نبدي لك بومبا تاع l'essence تاع BP كنت خدام فيها، كنت نخون هذوك les sapins اللي يطلقوا الريحه. كانوا يديروا je crois à l'époque كان ال franc، كانوا يديروا 10 francs، كنت نبيعهم 5 francs. عاود خونت في ماكدونالد، خونت، كنا نخونوا الحوت هذاك تاع ال McFilet-O-Fish، نخونوا الحليب، هذوك القوقاو اللي يديروه. Ah oui, les قوقاو qui mettent dans la glace, là. هذوك القوقاو اللي يديروه في la glace. إيه. هذا كنا نخدموا به الكاطو، نصيفطوا بالشكاره للبلاد، شكاره كبيرة فيها 4 كيلو، نصيفطوا بالشكاره للبلاد. دارنا ولاو غير قاوقاو، كنا نفطروا بالقاوقاو، نتعشاو بالقاوقاو، نتقهواو بالقاوقاو، ولينا كي الغوال، ولا تدار فيها الريحة غير تاع القاوقاو. قالت لي هذا القاوقاو من راك تجيبها ولدي؟ قلت لها أما هذا واحد القاوري لاباس عليه، ال directeur تاع ماكدونالد. قلت لها ال directeur تاع ماكدونالد. بقيت نبكي واحد الخطره. قلت لها، قال لي pourquoi tu pleures؟ قلت له on n'a pas de quoi manger à la maison. قال لي prends des cacahuètes parce qu'on a un excédent de cacahuètes. قلت لها راه يمد لي، قلت لها راه يمد لي القاوقاو. قلت لها بالك تسابي خيانه، انا ولدك ماشي خاين. تقول لي خيانه، راني نوكلك الخيانه، انا كاع مانيش ما قلت لكش الخيانه. فين خدمت؟ في ال ménage. نخون الباليات، نخون الشفايف، نخدم نخون ال produit d'entretien، هذاك ال produit d'entretien بقينا ندوشو بيه، هما يسيقوا به الارض، حنا بقينا نتحموا به. طيب كي يطلق فيك الريحة تاع جاك سفور، دوش به خطره عامه، دوش الجلد تاعك يتكرط كيما انت مجاد. لو كون نكب لك واحد القطرة فوق رجليك، خاطر رجليك راهم خانزين، كون نكب لك واحد القطرة فوق رجليك، عندك 3 ans ما تخسرش رجليك. produit تاع les sociétés، كنا نغسلوا به les bureaux تاع Bouygues، كنا نغسلوا به les bureaux تاع Bouygues. وكنت نخدم في les bureaux سي مجاهد، je travaillais dans les bureaux. كنا كومونسيو 18 jusqu'à 20، نخدموا الصباح ونوليو نرقدوا في النهار وعاود نخدموا في العشيه. يا بن عمي. واه ايوا، وكانوا des fois هذوك الكور ما يروحوش بكري. ايوا زيد. كيما مارتين، دانيال، فيرونيك، سيلفي، كل شيء كذا وكذا. ما يروحوش بكري من البيرو. نعم. نقولها Véronique، t'es encore là؟ t'es pas partie؟ تقول لي non، j'avais deux trois trucs à taper. ايوا كاين خطرات اللي البيرو تاعهم نقي، non non non، c'est bon Kader، tu touches pas mon bureau. ما نيطواي لهمش، non non، c'est bon Kader، tu peux aller vers là-bas، mon bureau il est propre. واه من العيد للعيد نديهم الكاطو اللي ما ياكلوش في الدار، اللي كاع مفتت. Véronique، c'est pour toi، Martine، c'est pour toi، فلانه، c'est pour toi، allez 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 allez. ما نديرش ال ménage. ال produit خونا تا قلنا فيكس، بقيت نبيع في مغنيه، نعمر في الكيسان ونبيع 400 دورو، 400 دورو ال produit تاع فرنسا، 400 دورو. اغسلها المسكين، اغسلها المسكين، 400 دورو ال produit. واحد ولد خالتي بغى يشربه، قال لي فيه ريحه شابه، يقول له ابو علام، قال لي خليني ولد خالتي نشرب واحد الكاس، قال لي راني ندمر بالك يسكرني هذا ال produit تاع Bouygues. Je fais un appel à la société Bouygues، وكنت صغير وما نعرفش، سمحوا لي، خونت لكم ال produit والشفايف والسيربيات. ومن بعد بقاو يجيبوا لنا السوبالا. نهار اللي جابوا لنا السوبالا درناه ساده.